ودابا ها النتيجة النهائية هانتوما كتشوفوا. بالنسبة للناس اللي بغاو يربوا الطيور أول مرة خاصهم يقادو الكيرية هي الأولى ولا الفوليرا، ويقادو بلاصة العشاش ديال الطيور، ويقادو بلاصة الماء بحال هاد الشكل دروكا. وكاين هنا عاوتاني ديال الماء ديالهم ها هما. وهذا بالنسبة للكريت الأحمر السيبية ديالو. هذا لكريت الأبيض ها هو. راه غادي نوري لكم دابا الصورة تاعتو غادي تشوفوه كي داير خاص بالطيور هذا. وبالنسبة للناس اللي بغاو يربو خاص يوجدو كامل هو الأول الكيرية والمسائل ديال الطيور، عاد يمكن يجيبو الطيور ديالهم باش يلقاو الراحة ديالهم هنا إن شاء الله. وهاد الكيرية هاد الفوليرة هي عايدة غير ديال دابا ديال الزيبرآ إن شاء الله، وغادي نلوحو فيها الموانو وغنديرو فيها حتى ليكولد إن شاء الله. ودروكا غادي نوري لكم البلاصة ديال البيروش عاوتاني. ها هي هنا كيتسمى الكونوار، باش شي تيري لا هرب حدو غير هنا ما عنده فين يمشي. هذا كونوار ها هو، ها الباب ديالو. حتى الا حليتيه هنا باش يطير يهرب ما عنده فين يمشي حدو. هذا الكونوار تيتشد. ها بلاصة البيروش ها هما. الله يسخر. عاد غيكونو فيه طفرات شويه على المزيانين. ها هما دابا ها السنادق ديالهم. كيما قلنا توجد لهم بلاصة الماء، الشرابات ديالهم، بلاصة الدوش، الشرابات ديال الماء. خاص الإنسان ديما يوفر كلشي هو الأول، عاد يجيب الطيور باش يكون الإنتاج مزيان. السيبية ديالو وها الوقفات وها ديال الطير. ايوا الله يسخر لينا وللجميع. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. هانتوما غتشوفوا دابا من برا كي دايره. ها الكونوار اللي قلنا لكم ها هو. هذا الكونوار اللي الشبكه ديالو. ها الباب غيتسد.